Bonjour, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنستمر إن شاء الله في دروس ال HTML. لقد توقفنا في la mise en forme des caractères, يعني comment mettre en forme des caractères. On a parlé pour les balises B et les balises I et U, et souligner balise U pour souligner. On a pratiqué un TP. كما قلنا غنديرو اليوم لا ميزون فورم دي كاركتير. شفنا لا باليز بي ولا باليز اي ايطاليك ولا باليز يو سولينيي. دابا ان شاء الله on va maintenant va entamer la taille. On va voir les autres balises comme font size et les autres. On va débuter pour voir يعني لا فوالا. هنا كما قلنا ديجا قبل هضرنا على ال HTML وهضرنا على لا ستركتور ديال ال HTML. قلنا لا ستركتور ديال HTML. الهيد كاين عندنا الهيد وكاين عندنا البادي. يعني كنديرو لا HTML الهيد التايتل داخل الهيد كيكون فيه التايتل وكيكون فيهش لي ميتا شفناهم. ومن بعد ان شاء الله ملي غادي نشوفو CSS غادي نشوفو دي ميتا اخرين، يعني غنشوفو لي باليز ديال CSS ديال ستايل. غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد ما نديرو CSS. دابا بالنسبه قلنا لا ستركتور ديال داخل البادي هو اللي كيبان لينا في لاباج ديالنا، يعني لي فيزيبل بور لوتيليزاتور او بيان اللي كيدخل لاباج. شنو اللي كتحل لاباج في جوجل، داكشي اللي كيبان لك في لاباج هو داكشي اللي كنكتبو في البادي. داكشي عباره عن دي باليز، يعني ضروري كنخدمو بلي باليز. كاين بزاف ديال لي باليز غادي نشوفوهم دابا الاغلبيه ديالهم. يعني بور ميتر اون فورم دي كاركتير يعني qu'on utilise quoi B pour gras كما شفنا في الوورد، B pour gras et I pour italique et U pour souligner. وكاينه واحد الاخرى سميتها font size taille. لا طاي غادي نشوفو دابا هادي هاد لا باليز هادي لا طاي دو لا بوليس. il concerne quoi la taille de la police par défaut. يعني هنا possibilité de fixer la taille de police d'une page web. هنايا on fixe quoi la taille d'une police. هنا فونت سايز طاي هنا كنعطيو اللي كاين اللي كيجي هنايا كيكون لا طاي، يعني كنعطيو لا طاي ديال الكتبه. مثلا بغينا نكبروها بغينا نصغروها يعني كنحددوها، يعني من افيك 1 يعني دو 1 حتى ل 7، يعني من 1 حتى ل 7. اللي كاين 1 2 3 7 هي الكبيره، 1 هي الصغيره. alors si cette balise n'est pas utilisée mettre mise en forme du caractère. On a parlé pour les styles. Les styles, on va voir quelques styles pour les gras, pour mettre le contenu en gras ou bien en italique ou bien en souligné. Comme on a déjà dit, pour la taille de la police par défaut, la possibilité de fixer automatiquement on a la taille de la police يعني في la page web كتعطى لنا كيدير هو لا طاي كيديرها بار ديفو. ولكن حنا الا بغينا مثلا نتحكموا فيها par exemple si on a besoin de fixer une taille d'une police par exemple on utilise quoi de la balise font size égale taille. pour la taille البلاصه ديال لا طاي نقدر نديرو واحد لو نومبر من لو نومبر دو 1 jusqu'à 7. يعني من لو نومبر دو 1 jusqu'à 7 نقدر نديرو 1 2 3 4 5 6 jusqu'à 7. 7 c'est la plus grande يعني 7 كبيرة، la taille كبيرة grande taille. Si cette balise n'est pas utilisée, la taille par défaut du caractère est fixée à 3. يعني كاع الا ما استعملنا مثلا هاد الطاي اوتوماتيكمون كيديرها هو باغ 3، يعني 3 1 2 3، يعني واحد هي الصغيرة 2 عاد 3. Oui, on a parlé pour le font size. On a spécifié d'une police locale. Pour par exemple choisir une autre police qui marche dans le Word, comme on a déjà vu pour le Word, on peut choisir une police pour les caractères. يعني نقدر في الوورد كما شفنا يعني نقدر نختاروا لي بوليس اللي بغينا، يعني النوع ديال الكتابه لي تيب دو كاركتير لي تيب دو كاركتير باغ اكزومبل تايم نيو رومان او بيان اريال او بيان بزاف يعني ديال اللي كنستعملوهم اغلبيه في الوورد. هنايا فونت فايس
هاد فونت فيس هنا كنديرو فيها بلاصه البوليس. هنا كنختاروا اش من بوليس غادي نديرو هنايا الكتابه بيان الباراغراف ديالنا. نقدر نخدمو هاد فونت فيس على الباراغراف كامله. مي لا ميم شوز بور سايز، اون بو شوازيغ اون سايز كما شفنا قبل. فيعني لا سايز هنا الحجم، لا طاي ديال الكتابه كما قلنا من 1 حتى ل7. ولا كولور، ميم لا كولور اون بو شوازيغ اون كولور بور لو باراغراف. يعني هاد لا فاليز هادي، وما تنساوش في الاخر كنسدو هاد لا فاليز فونت. يعني هاد لا فونت، هاد فونت مثلا نقدر نخدمو على الباراغراف كامله. باغ اكزومبل اون بو شوازيغ التيب ديال بوليس ولا الكاركتير، تيب ديالها اش من نوع ديال الكتابه. De plus, on peut mettre cet paragraphe à une taille fixée et même à une différente couleur par exemple. يعني هنا كنقدر نستعملو فونت فايس اريال باغ اكزومبل، كنسدو لي كروشي كنديرو حداها كنديرو سايز. او ميم طون هنا كنشونجيو حتى النوع ديال الكتابه، كنبدلو الكتابه لا طاي ديالها ونشونج لا طاي دو ليكريتور. Et même pour le couleur. Le couleur, on peut choisir n'importe quelle couleur. Par exemple, red, black, white, n'importe. On peut mettre ici هذا le code هذا هو référencement ديال لي couleurs. ديجا راه كنت عطيت لكم هاد لي ريفيرونسمون كيفاش نديرو نابورت كيل كولور. انا الا ما عندكش هاد ريفيرونسمون ديال لي كولور تقدر دير تكتب غير بلون اون انجلي، الريد باغ اكزومبل بيان وايت بيان بلاك. وما تنساوش هنايا كنسدو هنايا كنديرو سوبيريور، هنا انفيريور سوبيريور. الوغ من بعد هنايا كنكتبو الباراغراف ديالنا ولا داكشي اللي بغينا نخدمو عليه البوليس ونخدمو عليه لا طاي والكولور. وكنسدو في الاخر كنسدو فونت. ان شاء الله on va voir ça en pratiquant dans un type inchallah dans un exercice. Face, c'est la première police installée et utilisée. Une face pour fixer la police ne propose que du police, donc on est sûr qu'ils sont disponibles sur l'ordinateur de consultation. Il y a plusieurs face. Pour face, on peut utiliser à la place de police ici, on peut utiliser Arial par exemple, ou bien Halve, Tika, ou bien Time New Roman par exemple. Et dans la taille, comme j'ai déjà dit, pour la taille de 1 jusqu'à 7, taille absolue. On peut mettre plus 2, bien plus 1. Maintenant, on dirait 1, 2, 3. On peut mettre 1, 2, 3. Alors, la mise en forme des caractères, on a parlé pour font size. Le syntaxe de font size, on met le font size par exemple, ici bien. On peut mettre font size et on peut mettre aussi font color et font face. Face pour mettre la police, type de police, et font size pour augmenter ou bien pour travailler sur la taille de l'écriture ou bien du caractère. Et même pour le couleur, pour changer la couleur de caractère ou bien de paragraphe ou bien de texte on veut. Alors, ils peuvent être imbriqués. Il y a une remarque sur les balises. C'est une remarque font. On peut, ils peuvent être imbriqués. C'est quoi imbriquer? Imbriquer dans le code. Le codage, c'est on peut mettre une autre procédure ou bien une autre balise à l'intérieur de cette balise. Comme vous voyez ici, font size, on peut mettre des écritures. Ensuite, on peut mettre font size, une autre font size, par exemple, pour une autre écriture ici. Et on peut faire le site communication. On peut mettre l'écriture, une autre écriture. Cette écriture travaille pour faire une font size. نوريكم دابا هادي نشوفوا هاد امبريكي. Il permet quoi de changer des paramètres ponctuellement du couleur au taille. Alors d'abord غادي نديرو الدرس من بعد غادي ندوز لكم باش نشرح لكم هاد فونت سايز. عاد ندوزو لي تيبي ان شاء الله. هادي غادي نشرحوها هنا. غادي نحلو نوت باد بليس باغ اكزومبل هنايا
ناخذ هاد type init, c'est la même chose, on va choisir ce type, on va copier, ce type, le type infini, on va choisir ce type là, contrôle C, mettre à nouveau. Alors, comme on a dit déjà, donc type HTML public, HTML head, title mise en forme, title, هنا كنسدو الهيد. alors البودي هنا déjà on a mis هنا باش نختصرو بلاك، هنا باش نتحكمو في. alors on a eu شفنا U، شفنا B، شفنا لا باليز I. دابا غنشوفو font size، بلاصة دابا هادي غادي نخدمو font size بريكي باغ اكزومبل. هنا غنديرو font size égal font size égal font size entre crochet غنديرو مثلا 7 باغ اكزومبل. 7 يعني بور لو تيتر فونت سايز، وغادي نسدو هاد فونت سايز. اوكي، يعني هاد فونت سايز كتخدم لينا غير على هادي. دابا غادي نوريكم كيفاش كنخدمو ان بريكي. الوغ غادي ندير عاوتاني واحد فونت سايز هنايا كتخدم لينا على هادي، اون اوتر فونت سايز. فونت سايز غادي ندير ليها انا 5 مثلا. هادي غادي تكون 5 باش تبين لينا كومون طرافاي ان بريكي باغ اكزومبل. هنا غادي نسد هاد فونت سايز، فونت كنسد غير فونت. يعني دابا باش نفهم لكم مزيان، درنا هاد فونت سايز ديفلوبمون فرونت اند اي باك اند، هذا عنوان ياك، درناه ب7. الوغ هاد الباراغراف كامله انا خدنا هاد الباراغراف كامله كاع، نخدو هاد الباراغراف. يعني هاد الباراغراف فونت سايز 5 اش غنديرها، غنطبقها على هاد الباراغراف هادي بوحدها. هاد الباراغراف بوحدها لو طرافاي دو ديف باك اند ديفلوبور ou développement باك اند انفيزيبل حتى لهنايا هاد النقطه. يعني سدينا دابا كاينه هاد الاولى كتخدم لينا على لو تيتر، والثانيه دابا هادي كتخدم على هاد لو طرافاي، ولكن حنا راه باقي مازال ما سديناش الاولى فونت سايز الاولى، سدينا غير الثانيه. هذه هي امبريكي هي امبريكي على الانتيريور دي نوتر فاليز. دابا غادي نسدو هادي. هنا مثلا كون خلينا دابا لا بارتي باك اند، لانه هادي سديناها، يعني هادي حكمنا عليها هنايا صافي سديناها. يعني خدمنا درنا 5 لا طاي 5 على هاد لابارتي هادي بوحدها، وسدينا هاد الفونت الاولى. الفونت الثانيه هي امبريكي. بالنسبه للفونت الثانيه غتخدم لينا حتى على هاد لابارتي باك اند. بارتي باك اند فا كونستروير هنايا هادي كلها غادي تكون 7، غادي تاخد 7. واش فهمتوا ولا لا؟ اوكي، غادي نحاول نطبق انا هادي على توت الباراغراف. مثلا باغ اكزومبل انا ما غادي نسدش انا هاد فونت، ما غادي نسدهاش، غادي نسدها هنايا في لا ديغنيغ باراغراف. اوكي، وعاد من بعد شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نسد فونت الاولى هادي باش نشرح لكم مزيان البروغرام. فونت الاولى فونت سايز 7 كتخدم لينا فقط على هاد لو تيتر فقط بوحدها لو تيتر. الوغ ودرت واحد ان بريكي عاوتاني داخل منها، وهادي كتخدم هاد فونت سايز 5 كتخدم على الاولى. وسديت هاد فونت الاولى، هي الثانيه سديتها، ها هي سديتها. من بعد شنو درت؟ عاد من بعد سديت الفونت الاولى. الوغ غادي نشوفو دابا ليكزيكسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا سكو جو فو دير. شنو باغي نقول هنايا؟ ندير هنايا بريك ام بي ار بوان اتش تي ام ال.
غادي نسجلو نديرو في البيرو غير باش نشوفو ليكزامبل. دابا انتبهوا مزيان، ملي كنكليكي على هنايا كتشوفوا هذه هي فونت اللي سديناها، فونت باش يبان لكم البروغرام مزيان. الوغ هاد الفونت الاولى سديناها هنايا هاد لابارتي، الفونت الثانيه هي سديناها هنايا. الوغ يعني هاد فونت سايز كتخدم على ديفلوبمون باك اند. يقدر نزيد شي حاجه اخرى هنايا مثلا نزيد نابورت كوا تيتر، اكزومبل ندير تيتر مثلا. هاد التيتر غادي تاخد لا طاي 7 باش نتفاهموا، لانه هاد لابارتي هادي كامله، هاد الفونت سايز خدمت غير على هاد لابارتي الاولى هادي، هي فين سديناها يعني 5. هاد لا طاي كامله غتكون ديال 5. واش فهمتوا ولا لا؟ الوغ داكشي اللي كيجي من بعد كيشتغل عليه هاد لا طاي الاخرى 7، غادي تولي عنده 7 لا طاي 7 من غير لو تيتر، لانه سدينا هاد فونت سديناها في الاخر. واش مفهوم؟ المهم الا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ماشي مشكل، ندير لكم ديزيكزارسيس على هاد فونت وهذا امبريكي. اوكي. المهم دابا انا غنشوفو ليكزامبل ديالنا. هذا هو الامبريكي. هي دابا شتو ديفلوبمون فرونت اند اي باك اند. هي لو تيتر درناه هي 7 لا غروند تاي. لو دوزيام باراغراف كتبان لينا هنايا، هي كتبان لينا ب 5. هادي لا بارتي اخرى كتبان ب 5، ولكن هنا لو تيتر التيتر ما بانش هنايا. علاش؟ مشى ليا الاخر. ديفلوبمون هنايا كلشي، يعني هاد لابارتي كاملة دايرها هنايا، يعني هاد لابارتي دابا خدمت على هنايا. يعني هنايا فين حبسنا دو لابليكاسيون. ملي كنجيو هنايا كنلقاو دو لابليكاسيون يعني حتى هنايا. الوغ باش هنايا باش ينقز السطر شنو غندير؟ كما قلت لكم باش ننقزو السطر كنديرو بي ار، يعني غنوصل هنايا غادي نقول ليه بريك بي ار باش نقز السطر. ونعاود نسجل. كانت لابليكاسيون. شوف دابا الا زدنا كما قلنا هنايا في هاد لابارتي هادي واش ما غادي يبان لينا فيها والو. تيتر باغ اكزومبل غندير انغيستري. هيا لو تيتر شنو كتلاحظوا هنا في لو تيتر الى بورتي كوا الى بورتي لا طاي ديال الاولى. لو تيتر خدا لا طاي ديال الاولى، يعني هادي باش تفهموا مزيان. يعني هاد لا طاي باش نفهموا مزيان البروغرام. هنايا درنا فونت سايز الاولى 7 يعني كبير، ديفلوبمون فرونت اند باك اند بي ار نقزنا السطر، ومن بعد درت واحد فونت سايز اخرى 5 يعني هذه غتكون ب5. لو طرافاي كما شفتوا هنا لو طرافاي دو ديف بي ار هنا قزنا السطر، نقص السطر هنا صوتي لا لين بي ار سي صوت لا لين اون صوت لا لين. الوغ بور فونت سايز 5 le travail, يعني le travail du développeur back-end jusqu'à l'application. Comme on a déjà vu ici, jusqu'à l'application, c'est quoi? C'est en 5. درناه 5 كما كتشوفوا هنايا حتى l'application يعني كلها كانت ب5. ومن بعد شنو درنا؟ سدينا هاد فونت الثانية يعني 5 طبقناها غير على هاد لابارتي هادي الأولى كما في لاباج اللي شفتو في لاباج، وسدينا فونت. ومن بعد شنو درنا؟ ملي سديت هاد لابارتي يعني صافي، يعني هاد 5 هادي غيتخدم على هاد لابارتي. ومن بعد كنقول ليه صافي سالينا هنايا اوني طاغيتي بوغ يعني لا تيرميني بوغ لا طاي سيت طاي لا، يعني تو سكي فيان ابخي سي بوغ سي بوغ 7 سي
c'est pour la taille 7 parce qu'on n'a pas fermé cette balise. فهم عندك شي كاع اللي كيجي هنايا من بعد غادي يكون تيتر باغ اكزومبل تيتر باش نقص السطر هنا باش يبان لينا كندير عاوتاني بي ار pour sauter la ligne. On va voir maintenant comment ça se passe. Comme vous voyez ici, titre il a pris quoi, la taille de 7. C'est ça c'est la taille un briquet, c'est ça, on veut dire ça, un briquet, et notre balise à l'intérieur d'une valise. Je crois que vous avez compris. Alors باش نكمل ان شاء الله الدرس ديالنا. On a parlé pour le peuvent être imbriquées, les balises peuvent être imbriquées comme on a déjà vu. Alors on va voir les autres formes de paragraphes. Mise en forme de paragraphe, on peut utiliser la balise centre pour centrer par exemple le titre. Il y a aussi justifié qui me fait le Word qui n'est dit centre, qu'on clique sur l'alignement du centre pour centrer ou bien gauche ou bien droite. Il peut justifier quoi, le paragraphe. Centre, il centre par exemple, centrer le titre par exemple. Tout ce qui est à l'intérieur entre ces deux balises, et le contenu, il doit être centré. Ici, tout le paragraphe, le travail pour le paragraphe. Il doit être justifié. Comme on a déjà vu pour BR, pas de balise fermante. Il n'a pas besoin de fermer cette balise. يعني هاد الBR ما كنسدوهاش، هي الباراغراف. سواء حسينا الباراغراف بغينا نسدوها ما بغيناش بلاش. BR c'est la même chose. ما كنسدوش هاد la balise. Pas de balise fermante. Retour à la ligne. C'est ça l'objectif. Il le travail. هاد لا كوموند كتخدم على كتقول لك نقص السطر. شفناها déjà plusieurs types. On a déjà vu dans plusieurs types. BR, c'est de retour à la ligne. On sauter la ligne 2 fois. À ligne d'espacement. D'abord, on va voir un type. Un exercice pratique. Vous allez réaliser cette page. Comme vous avez vu, qu'est-ce que l'HTML. La page هذه غادي نحاول نخدموا عليها لي باليز اللي شفناهم. تيتر مثلا تيتر تعطيوه لا بوليس كونستانتيا سنتر، يعني غنسونطريوه سنتر. اوكي من بعد الباراغراف on va utiliser quoi دي باليز سويفونت بي. كم ان شاء الله الحصه الجايه، وشكرا على تتبعكم. ميرسي دو فوتر اتونسيون. اللي ما فهمتوش قولوها ليا هنايا في لاباج باش نعاود لكم هاد التيبي، يعني الحصه الجايه غنديرو غير خاص هاد التيبي ان شاء الله. شكرا على تتبعكم، غنشرحو لكم مزيان اكثر ان شاء الله. ميرسي. دي كاين دي كيسيون vous pouvez le poser sur le groupe ان شاء الله. ديروا عندكم شي اسئله ممكن تطرحوهم في الجروب مجموعه.